السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. اليوم عاوتاني البنات جيتكم بواحد المنتوج اللي داير ضجه. هذا المنتوج هو غسول غارنييه البنات. هذا الغسول البنات زوين بزاف، زوين بزاف للبشره الدهنية. هو غسول جيل كيزيل الزيوت الزائدة على البشرة، وكذلك كيحيد كاع الشوائب اللي كيكونوا في البشرة ديالنا. مكوناته البنات زوينين بزاف، فيه الجليسيرين، وانتم عارفين الجليسيرين هو مرطب، فيه خلاصه الليمون، الليمون عارفين الدور ديالو في التفتيح، وكذلك الفيتامين سي. هاد المكونات البنات فيه كيعطوا اشراقه للوجه، كيخلوه نقي زوين للبشره الدهنية بزاف والبشره المختلطة. كيزيل الزيوت من غير ما ينشف البشرة ديالنا. كيحتوي كذلك هو البنات ملي كتغسلوا به خفيف على البشرة، وال texture ديالو ما قاصحاش بزاف. هو جيل شفاف، كتاخذوا غير شوية فيه الرغوه كينظف مزيان، غير حاولوا تبعدوا على العين. كديروه كديروه تخلوه واحد شوية، واحد 5 ثواني تقريبا بحال هكاك، وتغسلوه. الثمن ديالو مناسب مقارنة مع الحجم، وهو كيعطي اشراق للبشره، كيصلح للبشره الدهنية. والثمن ديالو مقارنة مع الحجم البنات زوين بزاف. الثمن ديالو 2400، خفيف على البشرة، ملائم زوين. كتستعملوه الطريقة ديال الاستعمال البنات تستعملوه غير المهم ما تكثروش منه، ماشي 3 المرات، مرة في الصباح ومرة في الليل ملي تبغي تنعسي. وممكن كاع الا كانت البشرة مختلطة ما تبقاوش تستعملوه ديما ديما ديما، مرة يه نهار يه نهار لا، نهار يه نهار لا، ما نكثروش منه بزاف حيت غينشف لينا البشرة ديالنا مزيان. اللي عجبني فيها البنات بحكم التجربة ديالي هو انه كيزيل لي دوك الزيوت اللي كتكون في البشرة ديالي، وكذلك كيعطي واحد الاشراقه مع المدة. ملي كتستعمليها البنات مده شهر غادي تبان لك النتيجة بانه كيعطي اشراقه للبشره ديالنا. وزوينه البنات، هو زعما كبير، الثمن ديالو زوين في المستوى مقارنة مع الحجم ديالو اللي هو حجم كبير بزاف وكيطول عندك، يمكن يبقى عندك تقريبا المهم شي 4 شهور بحال هكاك على حسب الاستعمال ديالك واش.